مساء الخير عليكم حبوباتي الغاليات، كي دايرين الزينات؟ ça va؟ لاباس عليكم؟ اذا نتمنى من الله انكم تكونوا على خير وبخير ويلقاكم هذا الفيديو في احسن احوال ان شاء الله. الزينة ديالي، حبوباتي الغاليات، ما غنطولش عليكم، فيديو خفيف. كنعتذر، ça fait longtemps ما حطيت لكم حتى شي فيديو في اليوتيوب parce que راني غير مع التيك توك البنات. donc حاولت دابا باش نبدا معكم عاوتاني في اليوتيوب. مرحبا بكم الزينات. غندخل direct البنات باش ما نطولش عليكم. كاين جليلبات، يلاه البنات العيده الزينة ديالي، اللي بغات جلابه العيد مرحبا. اذا شوفوا معايا هاد الجليبه ما شاء الله، هذا ال vert roi. يلا البنات توب كريب، شوفوا كيفاش داير la couleur ديالها vert royal، شوفوا فيها الرسيمه هنايا. يلا البنات اللي بغات شي حاجة تدخل عندي الواتساب لان ال vacances قرب، واللي بغات شي حاجة فسارعي اختي. مرحبا بالجميع. donc الزينة ديالي، بالنسبة لهادو الثمن ديالهم كانوا 50 البنات، واليوم رجعتهم لكم 40 euros. donc اللي بغات شي حاجه، فيهم les tailles، فيهم حتى les grandes tailles. اللي بغات شي حاجة مرحبا بالجميع. الزينات ديالي، خليكم معايا، غادي ندوزو موديل ثاني اخر. خليكم معايا حبوباتي الغالية. زينات، هذا اللون الثاني ديالها، خليكم معايا الزينات ديالي. هذا اللون الثاني غوج اخيتي، هذا الاحمر البنات ما شاء الله، كتجي في اللبسه هذه فنه. شوفوا على طرزه فيها ملكيه، فيها الخضر والحمر، داكشي ملكي غزال البنات. المهم تاع الكريب. يلا البنات ما تنساوناش من اللايكات ديالكم، الله يكبر بكم الزينات، ديروا لينا les j'aime وديروا اللايكات ديالكم باش تحمسونا نبقاو نحط لكم فيديوهات اكثر ونبقاو ديما مع الجديد معكم الزينات ديالي. donc فهادي في الغوجه البنات، شوفوا الكريب جديدة ما شاء الله فنه، والثمن ديالهم 40 اورو البنات. يلا اختي سارعوا، راه درت لكم هاد الاثمنه، راه غير حيت مسافرة، c'est pour ça قلت هيا نهبط لكم شوية الاثمنه باش انا نيت نمشي، واللي بغات جلابه تكون استفدات. يلا زينات، خليتكم ها نتوما مع هاد الجليبه هادي ما شاء الله فنه، top de top زينات. يلا اللي بغات شي حاجة اتصل بيا في الرقم ديالي اللي هو 07 07 52 البنات 86 84 42. واخيرا نسيت نمرتي البنات، 07 52 86 84 42 les filles. Voilà, c'est ça mon numéro. Si vous êtes intéressée, madame, bah, vous pouvez m'appeler sur mon numéro et voilà. Et voilà les filles. خليكم ندوزو اللون الثالث. بنات شوفوا لي ال mauve. Voilà، شوفوا لي اختي الموف ما شاء الله فن فن غزاله البنات. Allez-y madame. Très belle, très jolie جلابه. Et voilà les amis، اللي بغات شي حاجة اتصل في الرقم ديالي، 40 euros les filles جلابه. Ça c'est juste le solde les filles. Allez-y voilà. اللي بغات شي حاجة البنات مرحبا بكم الزينة ديالي. يلا ديروا لينا عافاكم اللايكات، ما تبخلوش عليا باللايكات ديالكم، الله يكبر بكم. واللي ما راهيش abonnée دخل t'abonner معنا في اليوتيوب، ودخلوا عندي حتى في التيك توك البنات، راه كنحط الاكثرية la plupart وليت في تيك توك. Donc voilà، وديروا les j'aime ديالكم و les commentaires بحالكم الزويونين. اذا voilà حبوباتي الغاليات، خليكم معايا بنات حبيباتي. وكاين هذا الموديل اللي سبق لي جبتو مشى تبارك الله كامل، فبقات لي هاد الوحدة هادي، اللي بغاتها الزينة ديالي يلا اختي سارعي، غنخليها غير ب 35 euros les filles، حيت بقات لي غير وحيده. C'est pour ça بغيت ندير لكم فيها، اللي من زهرها غادي تاخذها 35 اورو اختي. هاد الجليبه في ال orange شي حاجة فنه، كتجي في اللبسه ما شاء الله très jolie. يلا البنات راه غير حيت بقات غير وحده، sinon ما نهبطش الاثمنه ديالها، راه كنت بعتهم ب 50، ولكن هذه بقات وحيده، اللي غتديها راه بحال اللي غتديها cadeau، 35 اورو. يلا البنات شوفوا معايا ما شاء الله جليبه كتحمق. Voilà البنات، اذا نخليكم ندوزو لون الزينة ديالي. كاين هذه، اسمحوا لي البنات قضيت شي شغل وعييت شوية، المهم c'est pour ça ما كملتش معكم. المهم كاين هاد الجليبه هذه، اللي بغاتها البنات غادي نخليها لها غير ب 35. جليبه زوينة، هانتوما عندها حتى الجيب هنايا، ها هو الجيب عندها هنايا. Voilà les deux côtés فيها الجيب البنات نتاع ال crêpe. Et voilà les amis. يلا بنات حبوباتي شوفوا معايا هذه كذلك، هذا نوع ثاني نتاع الحجرة البنات. شوفوا معايا الجلابه حلوة ما شاء الله فنه يا البنات، جلابه top صحاب L وال XL مرحبا بكم في هذا الموديل هذا اللي ما شاء الله غزال. هذا الموف. Voilà، نديرها لكم هكا باش تبان لكم la couleur ديالها. هذا c'est le mauve البنات. يلا البنات سارعوا، جلابه 40 اورو. شوفوا على جلابه ما شاء الله، في بلايص اخرين البنات راه ما كاينش في هاد الاثمنه. يلا فسارعوا مع اختكم نسمه شانيل تاخذوا جلابه ما شاء الله غزاله. Allez، خليكم معايا ندوزو اللون الثاني في هذا الموديل البنات، خليكم معايا حبوباتي. شوفوا لي ال bleu marine اختي، شوفوا لي اختي ال bleu marine كيفاش داير. Je sais pas، هكا تيبان لكم noir، donc ما عرفتش. هذا راه le bleu marine البنات، c'est pas le noir، le bleu marine هذا. الضو ما مساعدناش parce que كاين شعال البنات، c'est pour ça راه ما مساعدنيش الضو. المهم ça c'est le bleu marine، voilà راه كيبان شويه. ما شاء الله، جلابه كتحمق البنات. شوفوا نتاع الفراشة جد جد رائعه، très très jolie هاد الجلابه البنات. يلا اللي بغات البنات شي حاجة فمرحبا بكم عند اختكم نسمه شانيل، فسارعوا سارعوا. يلا البنات مرحبا بكم. وهنا البنات هذا البوردو الزينة ديالي. شوفوا معايا البوردو حتى هو ما شاء الله حلو. شوفوا جلابه في البوردو كتحمق كتسطي البنات، ما شاء الله كتجي في اللبسه très très jolie les filles، روعه. شوفوا ما شاء الله كيفاش دايرة الجلابه هائلة نتاع توب هاد الكريب. شوفوا ما شاء الله فنه. يلا اللي بغات taille L وال XL مرحبا بكم الزينات ديالي، 40 اورو الجلابه. ما نطولش عليكم، ندوزو الموديل لون ثالث. الله على الاخضر يا بنات، شوفوا لي الاخضر والله ما فيش زيه يا بنات، والله حلو كتير. شوفوا لي يا بنات الاخضر فن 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 ما شاء الله. هذا ماشي اللون ديالو الطبيعي، voilà هذا هو اللون ديالو البنات الحقيقي. كنحاول نقاد على حسب اللون باش تشوفوا. جلابه vert royal ما شاء الله top top، شي حاجة classe الزينة ديالي. لبسيها مع بليغة او حتى مع basket ما شاء الله كتجي فنه، او شي talon غزاله ما شاء الله، بحال لابسه شي la robe ولا شي حاجة ما شاء الله فنه. هذا le vert royal البنات، هانتوما اليديدات ديالهم voilà، وبالكتيفات عندهم هنا الحجر، وهابطه بالفراشه وهابطه بديك الحجيرات ما شاء الله، شي حاجة غزاله top de top les filles. خليكم معايا بنات. بالنسبة لهاد القفيطنات الزينة ديالي ما بقاوليش، donc اللي في زهرها هي اللي غتدي هاد الزوج اللي بقاو الكحل et le blanc. ولكن في الكحل بقات غير la taille M L، يعني اللي راهي صغيرة البنات في ال M وفي L مرحبا بك. كان 60 غادي يولي اليوم 40 اورو البنات. اللي بغاتو مرحبا بكم الزينة ديالي. قفيطن ما شاء الله في la taille M او L، يعني les petites tailles. هذا في le noir. بالنسبة le blanche كما كتشوفوا معايا عندي في le blanc، عندي في ال XL وفي L البنات. كاين ال XL وفي L في البيض. بقاو جوج بياسات البنات، 40 euros au lieu 60 c'est 40 اورو البنات. قفيطنات ما شاء الله حلوين وهائلين البنات. يلا اللي بغات مرحبا بالجميع الزينة ديالي. حبوباتي شوفوا معايا القفيطنات هادو ديال 70 غادي يبقاو لكم حتى هما غير ب 40. كنحاول نزربي باش ما نطولش في la vidéo، voilà البنات، لان عندي شي بعض الاشغال. اذا هذا نتاع الكريب البنات، شوفوا معايا ما شاء الله قفيطنات الروعة بالمضمه ديالو، شي حاجة فنه، هابط هكا حتى لتحت بالحجر ديالو وتشوب كريب، يعني لبسه ما شاء الله فنه في le rouge. خليكم دوزو le noir حبيباتي. هانتوما شوفوا معايا هذا في le noir كيما le rouge، sauf هذا في le noir الزينة ديالي. هانتوما اختي الخدمة ديالو ما شاء الله top غزال تاع الكريب البنات، voilà يعني حاجة شابه. قفيط خفيف بعدا ماشي معمر، خفيف. يلا حبيباتي الغاليات ما تنساونيش، ارجوكم ارجوكم في les likes ديالكم وفي ال partage. الله يجازيكم بكم، الله يجازيكم بخير، الله يكبر بكم. ديروا لينا les partages، واللي ما راهيش مابونيه معنا تدخل تابونا، مرحبا بكم. والرقم ديالي اللي هو 07 52 86 84 et 42 à la fin. Voilà les amis. بنات كاين هاد le gilet هذا، شوفوا معايا ما شاء الله غزال top فنيونه البنات، كيجي في اللبسه très très joli. هانتوما ها هو راه محلول، غطيو هذاك الشيء. وليديدات خلاص هكا غنجبد لكم اليديده كيفاش مخدومة بحال شكل الورده البنات، راه ما شاء الله كيجي في اللبسه très très joli البنات. هانتوما ما شاء الله فن pistache مع le bleu الزينة ديالي. خليكم معايا. اذا حبيباتي كان هذا هو الفيديو ديالنا ديال هذا النهار. صورت معكم جليبات. المهم اللي بغات الزينات ديالي 45 40 اورو الجلابه البنات، راها غير solde. ونتمنى انكم تبارطاجيو la vidéo مع الاصدقاء ديالكم، ديروا لينا les likes وكومونتيو لينا، ومرحبا بالجميع الزينات ديالي. خليتكم على خير وبخير، وكان هذا فيديو ديالنا، الى فيديو قادم ان شاء الله، و bisous bisous، bye bye الزينات.